كوندي لسه الأفضل من ناحية اللبس لاعبي كرة القدم الفرنسيين. لاعبي فرنسا وصلوا معسكر التدريب وكل العالم كانوا مستنيين كوندي ليشوفوا إطلالته. وصول اللاعبين دائما بيتحول لعرض أزياء على الدرج، وبيعمل جلد الكبير بيخليهم على الصفحات الأولى للمجلات. بيلبسوا ملابس فخمة وغريبة لدرجة إنه ما حدا بيقدر يتجرأ يلبس زيهم. برأيي الأسوأ من ناحية اللبس هالمرة كامافينجا، لأنه إذا طلعت عليه عن قرب بتشوفه شبه الستات بإطلالته. الجو كان بارد وهادئ كثير، معظمهم لبسوا بشكل طبيعي ما بين كاجوال بسيط وملابس رياضية. طبعا قطع المصممين غاليين لدرجة إنه ما حدا بيقدر يلبسها، بس بالنسبة لهم إشي عادي. حتى مبابي كان لابس بشكل بسيط، تيشيرت عادي وجاكيت كاجوال، مع إنه صليبة لابس نفس البنطلون. وحاليا وصلنا للحظة اللي الكل مستنيها ببساطة يا سادة الكرام، وهو وصول كوندي. لاعب برشلونة وصل وهو لابس سويتر ملون كثير ومطابقة مع ال sneakers، وفوقهم جاكيت كمان. شكله الجو كان برد كثير ولف حاله لف بالملابس.